السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بتمام الصحة والعافية. اليوم إن شاء الله سنكتشف برنامج جديد، وبطبيعة الحال هذا البرنامج هو مدفوع. ستجدون السيريال الأصلي لهذا البرنامج هو ويل يوتيليتي آخر إصدار، يقوم بإصلاح نظام بأكمله والريجستر، كذلك حذف الملفات المكررة إذا كان هناك خطأ في النظام، مجموعة من الأمور. إذا هو برنامج يصلح النظام، شامل في الصيانة. إذا بطبيعة الحال ستجدون رابط هذا البرنامج أسفل الفيديو مع السيريال. إذا بعد تسطيب هذا البرنامج نضغط مرتين على أيقونة البرنامج، ثم ننتظر حتى تظهر لنا واجهته. لاحظ معي: برو، مدفوع، سيريال، أصلي. هنا أيضا مجموعة من الخيارات التي تساعدك على تحسين أداء الحاسوب: nettoyer et réparer les disques, register. إذا هناك optimiser, défragmenter الحاسوب. إذا مجموعة من الخيارات لك أن تختارهم جميعا وتبدأ بإصلاح الحاسوب. لاحظ معي: بعد الضغط على الخيار الأول ديسك كلين، تضغط هنا لكي تختار الأقراص الصلبة التي سيبدأ بالبحث عن تلك الملفات الضارة، ثم تختار القرصين، ثم بعد ذلك سويب، وتنتظر حتى ينتهي البرنامج من البحث عن هذه الملفات الضارة. لاحظ معي هنا بدأ يجد تلك الملفات. إذا ننتظر حتى ينتهي، ثم بعد ذلك قم بإزالتها. إذا لاحظ معي أيضا الخيار التالي، تضغط هنا أيضا ثم تختار أين سيبدأ البحث. إذا لاحظ، اختار جميع أو ضع علامة على جميع الاختيارات، ثم سويفو وانتظر. لاحظ يبدأ بالبحث عن الأخطاء الموجودة في الروجستر. 144 خطأ قد وجده. إذن هو برنامج جميل ومهم. إذن يمكن لكم أن تكتشفوا هذا البرنامج. إذا هذا هو درس اليوم مع هذا البرنامج الرائع. أتمنى أن تعجبكم هذه الحلقة. نرجو الضغط على إعجاب للفيديو وترك تعليق، احكي لنا تجربتك مع هذا البرنامج، وضغط على متابعة سبسكرايب من أجل أن يصلكم جديدنا. أشكركم على حسن متابعتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.